واحد لا فيديو اللي هو في شكل شويه يمكن هذا المحتوى يبان لبعض الناس اللي هو حاجه عاديه طبيعيه ولا نقدر نقولوا تافهه. مي صراحه هذا المحتوى هو في واحد الحاجه اللي هي نقدر نقول خطيره، حيت كيهضر على الفار ماشي في الدار، ماشي في البيت، ماشي الفار يكون عندك في الطوموبيل، حاجه خطيره جدا. وهذا الشيء وقع لي انا، ما عمرني تصورت باللي الفار يقدر يدخل عندك للطوموبيل. ولهذا بغيت ننصح، الا دخلتي الطوموبيل لشي بلاصه شي كراج وشكيتي بلي فيها الفيران، ما عمرك تخلي الكوفر محلول، ما عمرك تخلي المالا محلوله. علاش؟ حيت انا هادشي اللي وقع ليا، خليت الكوف محلول ودخل لي الفار الطوموبيل، ما عرفتش كاع واش كاين الفار في الطوموبيل، حتى اكتشفت شي حوايج انا غنوعد تشوفوا دابا الفيديو وغتشوفوا كيفاش اكتشفت بلي عندي فار في الطوموبيل وكيفاش درتها، شديته وتخلصت منه. الفار يقدر يسبب لك بزاف د الحوايج. اولا يدخل لك الطوموبيل، غادي يبدا لك بالكوسان، غيبدا ياكل فيهم زي البونج، المهم كل شيء، اي حاجه غياكلها. والحاجه الخطيره بزاف اللي هي خطيره هي كيمشي للسلوك وكياكل فيهم، يمكن يدير لك السيرك ويمكن يدير لك بزاف د الحوايج، يمكن يشعل لك العافيه في الطوموبيل، حاجه ما سهلاش. ندوزو دابا نشوفوا لا فيديو. واحد النهار طلعت للطوموبيل بحال هاد الحوايج هادو، تعجبت منين جاو ودخلني الشك، ما فهمت والو بصراحه. ملي مشيت لهاد البلاصه هادي بالضبط، هي غادي تبان لكم، لقيت استقبل هادي وجبد من البونج. بصراحه دخلني الشك، قلت ممكن فار، ممكن، ما فهمت والو صراحه، ما فهمت والو، حيت ما عنديش الفكره واش الفار يمكن يدخل لك للطوموبيل. ولقيت هاد البونج هذا مقطع. الغد لي طلعت للطوموبيل وشعلت هذيك البوله ديال البلافو، شعلت لي ديال القدام ديال اللور لا، وتعجبت واستغربت وقلت نحلها نشوف ياك ما شي سيركوي، ياك ما صوتت البوله. المفاجاه ملي مشيت حيدت البوله لقيت هادشي انتم كتشوفوا، لقيت الخيط تقطع، ولقيت هاد البونج هذا بونج ديال البلافو بدا كياكل فيه الفار. هنا فين عرفت باللي الفار كاين عندي في الطوموبيل. شوف شحال ديال البونج جبت. وها هو الخيط اللي تقطع، قطعو بسنانو. وحاولت نصول الداخل ديال البلافو، شو كي دار لي. الحمد لله بعدا يلاه بادي فيه. من بعد صدت الخيط ديال البوله ورديتها لبلاصتها وخدمت عادي. والحاجه اللي جات في دماغي باش نديرها، خاصني اولا نتاكد باللي باقي الفار في الطوموبيل ولا خرج. شنو غندير؟ قلت مع راسي نمشي نجيب شويه الخبز ونحطو في الكوفر، نخلي واحد المده ونرجع. الا لقيت الخبز يعني الفار خرج، ما لقيتش الخبز لقيتو تكال يعني ما بقاش في بلاصتو، يعني 100% عندي الفار في الطوموبيل. وهذا الشيء اللي درت، سديت المالا مشيت تقريبا، مشيت شي نص نهار، رجعت. وها المفاجأة فين غتكون، لقيت داك الخبز تكال مشى، ما كاينش. صافي هنا فين ارتاحيت، يعني عرفت بلي كاين الفار. خاصني دابا ندير خدمتي اللي شناهي، خاصني نشدو باي طريقه، خاصني نشد الفار. جيت كنفكر شنو غندير، كيفاش غادي نشد هاد الفار.
عييت كنفكر شنو غندير. جاتني على بالي ندير لي الكولا في شكاغيط ولا شي حاجه ونديرها في الطوموبيل، ولكن الكولا لقيتها ما خداماش. علاش؟ يمكن يمشي للكولا وغتشدو، يمكن يهرب وغادي يجلخ لي الكوسان وغادي يكرفس ليا كلشي، يعني الكولا ما خداماش. فكرت انني ندير ليه السم، هذاك الدواء الغبره اللي كدار في الماكله. المشكل في الغبره في داك الدواء غياكلو غيدخلوا ليا لشي بلاصه لداخل في الطوموبيل وغادي يموت وغادي يعطي الريحه وما نقدرش نوصلو، يعني ما خداماش. شنو غندير؟ فكرت ندير طريقه تقليديه اللي كيديروها جدودنا، اللي هي المصياده، الفخ. عندها بزاف تسميات وتسقورت بالشلحه، هي اللي فكرت خاصني نجيبها. وبالفعل دبرت عليهم عند واحد الصديق ديالي، هما وبما اني دبرت على 3 فكرت قلت اول حاجه غنديرها خصني نمشي نخوي الماله، نخويها كامله باش ندير وحده في الكوسان ديال القدام، وحده في الكوسان ديال اللور، وحده في الماله. وفعلا مشيت خويته كامل بحال هكا. مشيت وجدت في المصيادات واللي كيقولها في ولاد حريز النشبه، عندها بزاف تسميات، المهم راه معروفين هما. والحاجه اللي في دماغي هو زيت العود، زيت البلديه عزيزه عند الفيران، هذيك الريحه كتجبدهم. ودرت شويه في الخبز باش نجر الفار عند المصياده. انا دابا وجدتهم وصايبتهم مزيان، دابا غنمشي نحطهم في الطوموبيل. وحده غادي نحطها في الكوسان ديال القدام بحال هكا، حيت هو كيدور في الطوموبيله كامله ما كيخلي حتى بلاصه. غادي نديرها في هذا الكوسان هذا ونحاول نقادها مزيان. والثانيه غنديرها في الكوسان ديال اللور، حتى هي غادي نقادها مزيان ونقادها وغنحطها في الكوسان. والثالثه غادي نديرها في الكوف في الماله، حيت كما قلت لكم قبل هو كيدور في الطوموبيله كامله. انا غندير احتياط ديالي، ندير 3 بحال هكا باش ان شاء الله غيتشد. ملي وجدت لي هاد المصيدات 3 مشيت خليت الطوموبيل في بلاصه حتى الغد لي في الصباح. رجعت قلت نطل، طليت على الماله لقيت الفخ في بلاصتو، يعني ما شدات والو. طليت على الكوسان ديال القدام لقيتها في بلاصتها ما شدات والو. بصراحه تقلقت. ملي طليت على ديال الكوسان ديال اللور لقيتها تشد. هو كيما كتشوف، يعني صدقات لي الطريقه وفرحت بزاف، حيت بصراحه خلعني، حيت يمكن يدير لي في مشاكل كبار، مي اخيرا شديته الحمد لله. وهذه طريقه زوينه. واخيرا شدينا الفار. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا واستفدتوا منه شويه. المهم فيما يبانوا لكم بحال هاد الحوايج، هذوك العلامات اللي بين في الاول ديال الفيديو، يعني راه كاين فار في الطوموبيل. وكما شفتوا انا شديته بهذه الطريقه هذه. هذه الطريقه هذه سهله ومضمونه، غيتشد. تبارك الله عليكم. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو.